هز التليفون، نصور تاويل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دانا نيوز. هادو جوج ولاد علي، هادو جوج شفاره. تحية كبيرة وكنشكروا هاد المواطنين اللي صوروا هاد الفيديو هذا. يعني باردي الكتاف رزا واحد السيدة في التليفون. يلا سيروا فصل 507 يرحب بكم. الله يا ودي، بقات في ال matricule ما كاينش. باردين الكتاف، سيروا نعرض الله عليكم. المهم هما باينين في الصوره، ونخليكم هذا الفيديو ديال هذا النداء من الصحراء الشرقيه. مواطنين مغاربة في الصحراء الشرقية المغربية كيوجهوا نداء لسيدنا الله ينصرو، وكنتمناو هذا النداء ديالهم يوصل، وتحية للجميع. اثنين ولد سليم ولد محمد الراح من قبيلة تيتوسا. وخيرت. الجمعة. هي وخيرت. ومرحب بالزوار كاملين، صحافة وأحزاب وقبائل، ومرحبين باللي جا كامل لهذه البلدة الطاهرة، وطالبين مولانا الله يطهر قلوبنا وقلوبكم إن شاء الله من الحسد ومن الغل. والله إن شاء الله بارك مولانا يفعل بينا وبكم خير، ومرحبا بكم وسهلا. هذه الأرض أرض أجدادنا، وهذه الأرض أرض أجدادنا وأرض المغرب وأرض الصحراء مغربية. الله ينصر الملك. امين. الله ينصر الملك. آمين. والله يقوي الشعب. امين. والله يقوي الإيمان. امين. والله إن شاء الله يفعل بنا وبكم خير وبالمسلمين، ومرحبا باللي جا من بعيد ومن قريب، ومرحبا. هذه الأرض الطاهرة هي أرض متصحرة، أرض متصحرة، أهلها كيعانوا من قلة التفات الدولة عليها، ونطلبوا الدولة باش تلتفت عليها، تعدل لنا سدود وتعدل لنا أبيار وتعدل لنا منافع يستنفعوا بها، يخدم فيها شبابنا، معيش فيها الفقراء ديالنا، وتزيان ارضنا كيما ارض المغرب كاملة. تماما. والله ينصر الملك. امين. الله منين ينصر. انت؟ اش من مدينة؟ انا من سكان الزاك. الزاك. حاكم الله سكان ينور خيرت الزاك. بكم. ياك وخيرت. وهذه مرحبا بكم وسهلا. هي دابا جيتوا انتم على حسب الاحتفال. جينا الحمد لله نمرحبوا باللي جا، وجينا نمرحبوا بروسنا، ونمرحبوا الحمد لله باللي جا، ومرحبا باللي جا من بعيد، من قريب، من قبائل، من احزاب، من صحافة، من واخا. اللي جا كامل مرحبا به وسهلا في هذه البلد. بغينا نسولوك. ولدة المغرب الحمد لله وعاش الملك. هي بغينا نسولك الاجواء خاص اليوم الحد دايرين الاحتفال، كي داير الاجواء هنا؟ جو كيفاش الحمد كتكتشفوا؟ لله زين، الله يزيدو زين في زين. جو الحمد لله زين. زين الحمد لله برجاله وبوتاته وبكرانه وبشعبه وبشبابه وبعلياء ونسائه، وزين الحمد لله. والله يكمل على المسلمين بالخير ويكمل على المغرب بالخير ان شاء الله بركة مولانا. وهذا ما نقول لك يا الاخ. ودابا الاحتفال امتى غادي ينتهي تقريبا هذا الاحتفال اليوم؟ الله اعلم، احنا المغرب محتفل من هون لين يرث الله الارض من عليها. تماما. المغرب الحمد لله. برافو عليك. وعاش الملك. هي، والله شكراً. ينصر ويقوي بزاف. الشعب. مرحبا. والله يجيب المطر للبلاد ان شاء الله. يا ربي والله امين. مرحبا. يوفقك. ايوا خيرت. تفضل اشري، تفضل. على كل حال، اي مرحبا. اولا قبل كل شيء مرحبا بكم وسهلا، مرحبا من جميع الزوار اللي اتاونا في هذه المنطقة، وهذه المنطقة تسمى منطقة المحبس نفوذ اقليم اسزاك، وهو على سطح الحماده. لهذا الحقيقة احنا كنرحبوا بالجميع وهنيا للجميع، وهذا الحفل وهذا اللقاء نتمناه ان شاء الله ما يكون هو حد اللقاء، وهذا اللقاء في الحقيقة الغاية هو فرح، وفرح بالمناسبة باعتراف الولايات المتحدة الأمريكية بالصحراء المغربية، هذا بالدرجة الأولى. الدرجة الثانية هو في الحقيقة حنكة سيدي محمد السادس جزاه الله خير على الحنكة السامية والحنكة المولوية اللي كان في الحقيقة أعطتنا ثمار لا يستهان به. هنيا له، نصره الله ووفقه، وحنا جنود مجندة وراء صاحب الجلالة، وانتم جميعا هنيا لكم وهنيا للزيارة. شكرا بزاف. التوفيق ان شاء الله للجميع. اي الله يحفظك اسيدي. تفضل نمشيو عند الاخ السلام الثاني عليكم الثالث. ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا، تفضل اسيدي. يتكلم البشير ولد علي ولد محمود، مسكان أسزاك. اسزاك ياك. مسكان أسزاك.